سائل يقول: أعمل في مؤسسة إدارية، ومدير المؤسسة يأمرني بالتجسس على العمال. حب يخدمك بياع. هذه يقولها هكذا، بياع، زعما التجسس على العمال، أنت بياع. هذه أنت راح تخدم على أولادك في مؤسسة إدارية محترمة، عندك خدمة في الإدارة، أما لا المدير زاد لك هذه الخدمة. لو كان ما شافكش أنت شيات، ولو كان ما شافكش تقبل هذه الخدمة ما يعيطلكش. علاه خيرك أنت؟ علاه خيرك أنت؟ شفت كيفاه؟ عم بالك نزل عليه الوحي؟ لا لا، شافك في عينيك في طريقك، عارفك باللي تعرف تخدم شيات.